تخيل يا صاحبي ان ده اسوأ اداء للامين يامال. يجي فينيسيوس يعديه، يجي جولر ويعدي جولر، يجي بلينجهام ويعدي بلينجهام وياخد من الكرة وهو واقع ويباص الكرة. ده اسوأ اداء لامين يامال. تخيلوا، جماهير برشلونة مش بترضى الا بافضل اداء، لهم معايير خرافية. برشلونة ما عادش بيفكر الا رقم 10 ده لازم يكون لاعب بيعدي كل الفريق وما يتقطعش منه الكرة نهائي. ريال مدريد ما كانش عارف ياخد الكرة من لامين الا يا اما يكون في اعاقة، يا اما 2 لعيبة ياخدوا منه الكرة، يا اما يطلعوها اوت، انما مش بسهولة. وتخيل اسوأ اداء لامين يامال بالنسبة لجماهير برشلونة. الاداء ده لو كان موجود مع اي فريق تاني ومع اي لاعب في فريق تاني بالنسبة لهم اداء خرافي، بالنسبة لهم اداء احسن اداء في حياتهم. انت تخيل ان فينيسيوس ملوش الا كورتين او 3 طلع بيهم، تخيل. بس احنا عارفين انه لامين يامال الموسم اللي فات حاجة والموسم دوت عقليته سيئة جدا وفي النازل. لو تخيل لو لامين يامال هدى وطور من نفسه، شوفوا اداء هيبقى خرافي ازاي. فشوف يا صديقي، انا بصراحة انا مصدوم، انا اتصدمت بيه انه جايبين بس اداء لامين يامال لوحده، شوفوا كان بيعمل ايه. فما بالك لو كان اداء لامين يامال عقليته افضل، هادي، ما عادش يطلع بتصريحات، لان تصريحاته ديت هي اللي بصراحه بالمصري كده جابت الكافيه. تصريحاته ديت هي اللي خلت لعيبه ريال مدريد يضغطوا عليه ويلعبوا بروح وعايزين ياخدوا منه الكره ويكسروا. على فكره هو كان بيهرب من اي اصابه، لو تلاحظ كمان حتى لامين يامال بيحاول ان هو يباص الكره بسرعه عشان هو عارف ان هم عايزين يصيبوه باي طريقه بسبب ان هو استفزهم، وكان بيعرف ياخد الكره بسرعه وبيجري وبيغطي على كورته. وعلى فكره لو كان حد عارف يصيبه كان كارت احمر على طول، لانه هو ذكي جدا، بيعرف ان هو يستحوذ على الكره بطريقه ذكيه لو تلاحظ. فعشان كده انا بقول لك ما تستغربش، برشلونه ده نظامه. احنا عايزين لاعب خارق زي ميسي كده.